وصلنا هدي مراتنا. ما هاتي صورة هذاك زادت تبصر دينو بلاد كرم. لا ما تقرن بلاد حركات ما قال ما ناخذ هنا. ما إنه أول شيء نزل لا كل شيء مساكر إيه هو. العمر كله يا حبي يا عمري والله كله جزاء يا حبيبتي. شكرا لكم. جات شايناز لا دل بخم هاي دلي من خديك زرندك دار كاتبي نعم انا ما عودك دار. رح نزل على رح نزل vlog على قناتي. اسم ال foundation NARS Full Cover. لا تأرجلي والله هيك اليوم مميز عشان هيك عم برجل، مالي بالعادة أرجل. رح تفتحي الهدايا، رح أورجيكم الهدايا. ممدوح شايف الهدايا اللي هونيك؟ هاد ممدوح اجى متأخر بس المهم وجوده حلوة. نشرب عادي بالعكس يعني انبسطت انك اجيت، في غيرك ما اجوا، غيرك عملوا حجج مشان ما يجوا. اخر شي ما بتهمني، اللي بده يجي يجي. صح، راح الضيوف. ايه كثير حلو عيد ميلادك والله. خلصت. ايه والله خلصت. يعني علوشي اجى لو لا؟ لا منيح اجى ممدوح، ليك عم يقولوا لك منيح اجيت. والله؟ ايه. سلمي عليهم. شو الاخبار؟ فاتحة live يعني؟ ايه فاتحة live. فكرتك عم تحكي مع حدا. هي اختي، مين شايفين اختي؟ اختي قاعدة كأنه ضيفة، ارقصي اعملي شيء. رقصت ما قصرت. شوفي الفيديوهات بتلاقيني دوم الفيديوهات شاهدة. حظ ممدوح. ريان مسافرة مش موجودة بتركيا. عم شوف شيء ترند كله كله بنات بس ما في رجال. ايه ترندات، شوف ترندات البنت مع الشاب. رقصة نار وشرار. الله يا ليت ندى اجت. ندى ما بترد على مسجاتنا، بدها تجي على عيد ميلاد، بس بتكفي ناس اللي بتحبني واجت. والله لارا اجت، انا ولارا ما في شي بيناتنا. في ناس قالت روشين اعتذرت من لارا، ما في هيك شيء، ليش لا اعتذر من لارا؟ صح ولا لا يا جماعة؟ ما في شيء بيناتنا، بنت بلدي اخر شيء. روشين تدخين يحضر البث، بس انستغرام ما بينحظر. بينحظر؟ ما بعرف. انستغرام ما بينحظر. خبرونا. خبرونا. قلت لها للمصور ركز لي على لارا وحسين. والله شو عم يسوي؟ ليش كانوا؟ ما في شيء، بس قلت لهم بلكي يتصالح ويصير يرجع. ايوه عم نوفق القلوب نصفق. ندى مسافرة صح، ريان مسافرة. ندى مو. وانتي بألف خير يا عمري، شكرا لك يا عمري، تقبرني. تهبلين، شكرا. تهبلين فستانك كل شيء يا عمري، حلو الفستان. غزل جبت لكم شاي. لا صورت تيك توك. شو صورت؟ لا. انت live؟ صورت انا كمان تيك توك. ما اشتاقوا لي جماعتي. جماعتي بالرسائل يا الله شو عم قال ما حبوا. بس هدول جماعة غير جماعة، هدول تيك توك. يوم كنا فاتحين بث مباشر انا وانتي. انت شو بدك؟ هلا انستغرام. ها انستغرام. هي جماعة انستغرام حبابين اكثر. على تيك توك. ها okay، لك حتى انا كمان على فكرة على تيك توك بعتولي. يخرب بيتهم. نار شريتها هنايا. انا ما بدي اشرب شاي. انا بعرف ما حتشرب. مين اللي شعرها طويل ترقص معاكي؟ ها هذيك البنت. ما تقلب بس مريانا يمكن. لا في وحده بنت جارتنا بنعرفها. عادي عادي. لا يا انا كمان شرفت. بس ليش شو السبب؟ صورته. المغرب انه ليش؟ هي كنت بدي اساويها بس ما زبطت معي. حلو حلو كثير. تزبط معي. شو دخلك احلى من انجلينا؟ كل وحده لها جمال. غريبة، انا بعد استغربت ما قلت لك اجاني انا. شيناز ليش مش موجودة؟ على اساس تهجرت حساب آية، فقالوا انه هي ما فيها تترك آية وتجي على عيد ميلادي. يلا مو مشكلة. هاي بحبها كثير هيدي الترند تبعها speaking to me. Is من وين this فستانك؟ ما privilege? بعرف You اشتريت. don't don't have have this a privilege. privilege. عملت عليها حلوة أنا. مو لابق لي مو؟ صورت عليها. مش لا تخلي قدها حدا يقرب على الأدهم، ندى تغار. لا كان بأمانتي. لا عايدتني البنت بس ما اجت، وانا عرفت انه ما حتجي، بس يلا. ندى مسافرة يا جماعة، مسافرة. وش ازاي العزل الحساب رجع على طول. لك مو علي 122 شخص عندي بال live. خلص ما بدك تجي، ما قولي ما بدي اجي. زك في ناس بقسم نصيب الجزء الاول سكروا حساباتهم على اساس تهجرت زمان، وبعد فترة رجعوها، هن اللي سكروا حساباتهم. فانا صاحية على كل شيء. بصور هذا الفيديو تمام على هذا الصورة. نفسه تبع لا. والله يا عمري يا ريت لو كنتي هون كنت عزمتك. عن جد؟ صرت 26، مواليدي 99. هذا من شيء انا عيونك الحلوة. حبيت النظارات كثير حلوة. متصورة فيهم على هي على انستغرام نزلتهم. ايه وقت حلوة. عملت modeling makeup. عاملين جو. لا انا ما بعمل، بس انا بياخذوني موديل بيعملوا علي make up. والله لو والله كنت لو انا بعرفكم كنت عزمتكم كلكم، ما انتم شايفه عرسي مو هيك. بس هدول هدول ما شاء الله الناس اللي اجت والله كثير انبسطت كثير كثير. كانت هيك يوم حلو ورقصت. الشعر مرفوع اكثر، عرفتي؟ صح صح. لما الشعر يكون مرفوع احلى. بيبين. ايه بيكونوا احلى انه لما يكون مفلوت. حلو هذا مو الموديل، ذوقي حلو. هذا الاكسسوار. هيك لبست شيء مميز يعني تكون ملفت. كيف رجعتي سحبة مع لارا؟ أنا ولارا ما في شي بيناتنا، تخانقنا من مو تخانقنا أنا وياها، سوء تفاهم. سوء تفاهم، وفعليا ما في شيء. يعني أنا حر اللي بحكي، أنت ما عليكي ما تحكي على حدا قدامي، لأني أنا ما بحفظ السر حدا قدامي. صح. بحكي. طبعا. هي اجت حكت شيء قدامي وصارت هيك انا وياها انه تاش، بس هي بنت بلدي ما بزعل منها ابدا. ليش لا ازعل منها؟ ولا هي بتزعل مني. طبعا اهم شيء. وفي ناس بتقول لا روشينا اعتذرت من لارا، على شو بدي اعتذر؟ انا لحد الان ما اعتذرت من حدا، يعني ليش لا اعتذر؟ بالعكس هي بنت بلدي يعني. لا ما في شيء بينك وبينها، ما في شيء شي غلط عليها ابدا. لا انا حكيت ولا هي حكت علي ولا صح. حدا اعتذر من حدا، لانه ما في شيء بيناتنا. راس السنة، حتى يوم راس السنة على اساس صارت هيك شوية مشكلة بيناتنا، بس هي قلبها طيب، ما بتشيل بقلبها ولا انا. ايه ايه حبابة لارا. حبابة ايه. ما نسر، ما نسر يعني هي الفكرة. مين أحمد؟ لا ما اجى أحمد. والله ما بعرف، لنشوف متى حتنزل. الكل يروح يتابعني على قناتي اليوتيوب، حتنزل على القناة. صورت كتير حلوة حتطلع، بس عملته unfollow لبعض. لا بالاساس ما بنتابع بعض انا ولارا، يعني نحن رفقات بس ما بنتابع بعض، ما في متابعة. عزمت احمد، عزمت علوشي، عزمت ندى، عزمت ريان، عزمت كثير ناس، بس اللي بده يجي اهلا وسهلا. في ناس مسافرين. ممدوح. ايوه. انا اقعد هون، اقعد هون. بضلوا يسالوني انا ولارا متخانقين، ما لنا متخانقين، مش متخانقين. بدهم يعملوا فتنة، خلص اياكم والفتنة. ايوه. بنات البلد واحد، فليش لحتى يعادوا بعض. حسين مهند اجا. ايه ما شفته انا مهند، انا هلا اجيت والله اخر يا واحد، انا ممدوح اخر المعازيم. شغلونا اغاني رقص شرقي، قام انا وقفت بالنص وعم برقص شرقي. ما شاء الله. وكلهم عم يصفقوا لي. حلو حلو، بكره بس بتلاقيهم. بالفيديوهات كلها. عيد ميلادي انا هيك انبسطت اكسب كثير. لوقت. ليش لا الواحد في مقطع كثير كوميدي، انا عم بفتح الباب قام تنقلب الباب كلها، رح انشرها. هلا بنشوفها. انا مثلي مثلكم ما شفت شيء من الحفل. والله كثير كانت حلوة، يا ريت اجيت بكير، بس يلا كمان وجودك حلوة هون. قلبك يا رب. ما شاء الله عنك، يعني اليوم طلعت بجنني والاحمر شو هذا؟ شكرا. ملكة ملكة الجمال. مهند يضحك. ايه مهند على حسين مهند. يعني شفتي ممدوح اكد لنا انه اللي يبغى يجي لو حتى لو متاخر. فعلا يا ممدوح في ناس حسيت عم عملوا قصة مشان ما يجوا، خلص ما في مشكلة، ما في داعي تعملوا قصص كاذبة. خلص اللي بده يجي بيجي. هلا تصور نظاراتك. صار مثل مو مثل الناس. اي والله والله تمنيت انها تكون موجودة، بس هي اظن مسافرة. اوكي. مو هون. قلت لها روينا شاي خوف اخا شاي تمام. هي اللي اظن هي هاي. ما شفت الخاص، انا بعثت رسالة لندى وما ردت علي وما شفت لحد الان. اكيد اكيد رح تزعلي اللي ما اجوا. لا ليش لا ازعل؟ ما بزعل، بس كل واحد بحجمه. ممدوح انا. ممدوح انا. ممدوح انا. ليش شو الفرق اذا قال ممدوح انا او روشين انا؟ لازم يقول انا روشين. انه هيك قصدي انه انا ممدوح. انا ممدوح، انا ممدوح، انا انت ممدوح. ممدوح انا. انا لاني مو متعود على التركي يقول ممدوح انا ممدوح انا. ايه صح، بصير بالترجمة نفس التركي. سلموني وقتها. ممدوح انا. هاي ليكون اجت متأخر. روشين اعتمدي مصفف الشعر كتير حلو شعرك اليوم ما شاء الله. رحت الزلمة يعني هو سوري كوافير، قال لي زوجتي كتير بتحبك، عمل لي شعري هون عند الكافيه، بعدين ما اخذ المصاري مني. يا ايه مين وين؟ ما بعرف، كوافير وهو زوجته، قال لي زوجتي كتير بتحبك. ايه سوري عربي. قلت والله الشهرة فيها شغلات مناسبة. شغلات حلوة. شغلات بتقعد تدللي. لا بس حلو والله سوالك شعرك. لا لا شغله حلو ما شاء الله. دليني دليني عليه لانه انا كان بدي حدا. شايفة بلكون تطلعي من ده. عرفته ليكون اللبناني. السوري كان عايش بلبنان يعني وكان يعمل لنور ستار، قال لي كان يشتغل بدبي يعمل لنور ستار. صح صح، رحت عند رفيقتي نصحتني. والله كثير والله حلو. شعره كثير حلو. هيك ايده سريع يعني. والله امين حلو بدي اندلع عليه. هلا بعطيك رقمه. وسعره حلو ها. سعر 300 ليرة. والله على شعري وهيك 300 حلو. ايه اماكن ثانية كثير بياخذوا ايه 500 بياخذوا حق الشعر. يلا خلص هلا عاملين بدي عايشة خليها 500. لا قولي له هدول مو محسوبين. بس انا اذا رحت بلونا ايش الصوت ازعاج عشان يعرف انه استفاد منه. لا الزلمة قاعد يصورني انه مشان زوجته. ايه قلت بنفسي ليكون صح ما اخذ مني حق الحساب اللي عمل لي شعري، بس بلكي عم بده ينشره على حسابه يعني. طبعا يعني بيجي عم متابعين بيستلموا مشاهدات. قال لي انا عملت لريتا حرب الشعر. ايه وبعدين ريتا حرب اظن حكته للكوفيه، بس هو طلب كثير مصاري انه عنده صالون ما فيه يترك صالون ويروح يعمل شعر الا المبلغ اللي بده اياه. كوافير. ايه شو اسمه الكوافير؟ لا نسيت شو اسمه، انا ببعث لك رقمه. هون هون انت بيتك قريب من هون مو؟ ايه ايه. وشغله كثير حلو. ماهر اسمه شيء؟ والله ما بعرف، اول مرة رفيقتي اعطتني رقمه. هو؟ ايوه. انا كان يكون من حلب هو. يا الله من سوريا كوافير. يا الله زرت ممدوح تحس اسطنبول هالمناطق كلها بيعرفوا بعض. عن جد. هو انه يعني بيعرف اللي ساكن هون بيعرف. اكيد. والله الدنيا صغيرة. صحيح. لا انا بعرف اللي بمارتب، والفاتح اكثر من هون، لانه أنا هون بجي بس هنيك بروح بشتغل وبكون عندي معارف كثير. انا هون كمان من زمان هون، انا بعرف هون كثير منيح. فرجيني الهدايا، والله ضل عندي حماس اشوف الهدايا. افتحي لهم اياها. اجا ادهم الهدية تبعه. في عندك ورد هون؟ كان حدا جاب لك ورد؟ ايه. بدي اتصور معه. ايه في ورد هونيك. حاطط الهدية مزوق جايب من جوتشي بلو من ادهم جاب لي، حاطط بجيبته، طالع العطر نفس العطر اللي انا بستخدمها، ريحتها كثير حلوة، جوتشي بلو هيك من جيبته اعطاني اياه. يلا عايزة. لا لا، انا برايي انا ملك على سناب. سناب، إيه. بنات انا رح صور الهدايا كلها على السناب شات تبعي، رح احطها story على حسابي الانستغرام الاساسي، صح رح احطها سناب. اعملوا لنا هيك تصاميم حلوة يا حلوين. احمر يفضل عليك يا عمري، شكرا. ما بعرف، يلا رح شوفها. روشين ولارا، انا ولارا ما في شي بيناتنا، نحن رفقات ما في شي بيناتنا. إيلين بألمانيا. أنا ولارا يعني رفقات من زمان، ودائما نلتقي بالمناسبات، والله ما في شي بيناتنا يعني. بس شو يعني، هي تفكيرها غير وأنا تفكيري غير يعني، بس إنه ما في خناقة صارت ولا مرة بيناتنا. ما في شي حساسية، ما في حساسية أبدا. لاحظت أنا. مش إذا البنت ما كانت حلوة شو تعمل؟ عادي يعني، على أساس أنا كلها مكياج. بس أنا كيف بدي أعرف مين هدية مين؟ كاشيخ الشكل دليمن. لا هيك ما مبين هذا الورق. ملاتيما رقمية كتكنة. ملاتيما كرمانش رقمية كتكنة. وصال اشت ايه. الكل يروح يتابعني على اليوتيوب، حينزل على قناتي، وانا كثير مصورة فلوجات، مصورة شي 5 فلوجات، مصورة 4، واليوم عيد ميلادي صاروا 5. بس عندي مشكلة صغيرة باليوتيوب رح نظبطها ونزلها على قناتي فلوجات. ومشان المقابلات، في فيديو على الورد هذا تبع سلسلة المقابلات ما عاد صور. لو بدي صور ما رح اسال عن قسم ونصيب كثير، مشان ما أنا قسم ونصيب الجزء الاول والثاني خلصت، مو ممدوح حلقتك جاهزة على اليوتيوب. تمام. عندي مشكلة كثير بسيطة باليوتيوب عم تزبطها الارباح عشان انزلها. تمام. الجمهور ناطر. ناطر، بس الناس رح اعمل سلسلة الاسئلة مع المشتركين الثانيين، رح اساله اسئلة شخصية عن حياتهم. حلو. مو كل شيء عن قسم ونصيب، لانه خلصت قسم ونصيب. صح. العالم يعني نسيت هلا، ملتهين بالريال ليون. شو رايهم بالبرنامج الجديد؟ اليوم اول حلقة. عن جد؟ شو رايكم ببرنامج الجديد؟ مين حبه؟ انا ما تابعت. اسمه ليون مو؟ اليوم طلع واحد من ريال. شو رايكم مكياجي؟ سويته لحالي. مع السلامة. في موس يا مو حلو، عن جد مو حلو. لك هدول بيكونوا مقهورين منك. لا مو لو عم يقولوا ما حلو على البرنامج ليون. لا في ناس عم بيقولوا انه انت مو طالعه حلو مكياج. طقي موتي، بس تكوني بجمالي تكوني احلى مني، okay حقك تحكي، بس مالك حلوة وبشعه. متعودين على الفلاتر هذول. ايوه اي بعرف قصدك على البرنامج يا baby، اخسر برنامج والله ما حبيته. بالعكس انا جمالي روسي، اوكراني، تشركسي، على الهندي، على صحيح. لا امانه انا شكلي بيشبه مين؟ اوكراني. اوكرانيا والله. يعني عندي صديقة كانت اوكرانيا تشبه. وفي ناس بيقولوا بس انه نفس بس شعر هذيك. باكستان، باكستانيات حلوين. بحس هيك مختلفة، اخذة من كل دولة شكل يعني. بس اوكرانيا في ناس بيقولوا اوكرانيا صح، في ناس يمكن ما تعملي شعرك اشقر بيقولوا. والله مرة سويتها اشقر بس كبرتني، ما الاشقر ما حبيته. احس صوته متاخر. شو عم يقولوا؟ ما بقول قال بتشبهي كورين. انا جمالي صاير بين كوري، روسي، اوكراني، براغيش. روسيا اكثر، اي روسيا كمان. نحن شوفوا رح تعرفوا انه نحن جمالنا، انا عامله بس انفي وشفايفي، مالي وشي لسه ما في لا filler ولا بوتوكس ولا شيء، مالي عامله ولا شيء، هي كلها انا وشي لا خدود ولا شيء. بالعكس حاسه كولاجين عندي ناقص. قبل ما ادخل قسم نصيب كنت اخذ كولاجين كولاجين كولاجين، وشي ما شاء الله معبى. الناس تقول هي كلها filler، ما بيعرفوا انها هي كلها كولاجين وبعدني صغيرة، يعني ما في داعي. ورجيكم اختي. Maybe غيري. حواجب عملية تجميل، حواجبي تجميل تاتو، تاتو حواجبي صح. ايه بيقولوا اختي كتير بتشبهني صح. افتحي تيك توك انزل لك اسد، والله انا محظورة من تيك توك. انا بفتح من عندي. ايه افتح من عندك. ايوه تنزل اسد. رح معناته رح نزل، افتح البث مباشر على تيك توك، مو هلا تمام، بعد كم يوم بس نفك الحظر. وبعتوا لي هدايا واسد، هو مالي بحاجة اسود بس يلا معلش دللوني. معلش عيد ميلادك لازم ندلل. والله جابوا لي هدايا، كل ما يجيبوا يعطوني كيسي وانا مبسوطة على الهدايا. ضل عندي حماس شو جايبين. يلا على البيت رح ننام. بس شلون رح اعرف هدية مين ومين؟ على السناب رح نزل على السناب يا جماعة. ما بتتذكري ما؟ طيب مسوية سحب العين، والله العظيم مش مسوية سحب العين. سحب العين هيك بيصير، هي سحب العين، وين مسوية سحب العين؟ بالعكس انا لسه حواجبي كانوا نازلات. صوت الشيشة ازعاج، هيك عم بكشن. والله يا جماعة في ناس بحسهم بيسكروا حساباتهم قصدا مشان ما يجوا. بعدين اللي بده يجي لعيد ميلادي اهلا وسهلا. افتحي بس بنات، انا تيك توك محظورة ليوم 8 بالشهر. طيب صوروني هيك هيك، رح نزل كل شيء على السناب شات. لو ما كنتي حلوة كمان رح يكون عندك ثقة بالنفس. مشكلة أنا ما بشوف حالي جميلة كتير، دائما بشوف أوقات حالي جذابة، ملفتة، بس إنه الجمال عادي، ما مو كتير wow. هون مش تيك توك لينحظر البث يا جماعة، أنا بالأساس ما بأرجل كتير هيك، يعني عيد ميلادي ومناسبة هيك بأرجل أنا مشان صحتي. ممدوح بدهم اياك. عيوني. احس ممدوح ما جاب فيكي. لا شو قال يعني ممدوح شو انت ما جاب فيني؟ يعني حدا ما بينعجب بالجمال يعني، بس هيك كمان صديقتي يعني. نحن رفقات اصلا يعني، لو سمحتوا ما تطلعوا علينا اشاعات. بس طبعا رسمة طبعا جمال رباني طبيعي. هلا انفي مو طبيعي رح يطلعوه لك. يعني ما دخل، بس انه يعني شوف. لا لا بالاساس في جمال، في جمال يعني. سمعتوا انه في جمال. انه يعني انا لو مش عامله انفي مثل ما انا، يعني انه مو انفي ما تغيرت شيء وشوية filler، بالاساس لو وحده مش حلوة ما بتطلع هيك كثير انه حلو. في اساسيات. يا متابعيني انت fans يوسف، fans يعني يا عمري والله فانزات بعزمهم، ليش ما اعزمهم اذا اعرفهم؟ بالعكس ما شاء الله انا عزمت ناس كثير. انا. انت انا وانت عنا نفس الانف، شو هالكلام؟ انفي لا، مختلف. أنا أنفي شو، انا انفي وي. انفي كبير وحلو. طلع هيك على هيك، طلع. صورونا. كل عام وانتم بألف خير. وانتم بألف خير، شكرا لكم. احبك كلش. بس حلوة الاغاني، الاغاني السعودية ها. اي. فترة انشهرت اغاني عراقية من كم سنة، تتذكر؟ كانت دائما اغاني عراقية. بعدها خفت، ما متأكد. هلا اغاني سعودية اظن. هيك تقريبا يعني. السعودية. كل سنة بتطشطش جديدة. والله ما بعرف شو نوع المعسل، الأرجيلة محروقة. روشين ليش الرجيلة حرام؟ هذا عراقي. يعني هلا إذا أنا هون مبينة كتفي مو حرام، شعري مبين مو حرام، أرجيلة حرام؟ هي بتأذي الصحة، بس أنا ما برجل دائما، بالسنة مرة مرتين، مناسبة، عيد ميلادي، دلل حالي. والله ممدوح شو رقصت رقص. رقصت كثير. يلا هلا بنشوف. هلا معك. ممدوح خجلان؟ لا مش خجلان، بس هو هيك. صور. إيه. هذا صور. مين صور له؟ محمود؟ ايه ما هو صور. شفت يحيى كمان صور ولا بس؟ لا هو هيك كان جاي. رح البس لبس كردي تقليدي ولبس مغربي وجزائري، اظن نفس المغربي والجزائري نفس الشيء، قفطان ولبس خليجي، في شيء هيك بنفسي اعمل هيك فيديو. انا لبست لبس يمني، بدي انزلهم بركي بكره بنزلهم. والله اللبس اليمني كثير حلو على فكرة. ورجينا باقي الطاولات، خلصت العيد ميلاد. هاي كلها انا حجزتها، ما شاء الله الناس اللي اجت. كم شخص نورين تقريبا دردكات؟ 30، 35 شخص؟ أكثر من 30 كمان. أكثر من 30 شخص، يعني تقريبا 40 شخص. لا مش نفس القفطان الجزائري. okay. حبيبتي والله مرة انت شفتيني سبيت مغرب، عوذ بالله حدا بيسب بلدان، بالعكس الزرافة سبت سوريين، والماجيك سبت، تمسخرت على السوريين. انا ولا مرة حكيت على بلدان ابدا، قد ما حاولوا يطلعوا اشاعات علي بس ما بيقدروا، ما في اثبات. روشين ايش اسمك؟ روشين انا، مو بيقولوا ممدوح انا؟ روشين انا. إيزيديين أكراد، أي عندي متابعين إيزيديين، عندي أمازيغ. شاينا زوجت؟ لا. حكيت مع ترى شفت نزلت، قالت لي سنوني ما بصير عيب ترى، عم قالت لي يلا، قلت لها بالطريق بعدني، قالت لي حنرجع، قلت لها رح رجع لعندي إذا ما خليتي لي كيك، قالت لي ما ضل لك كل هالشيء. لا لا لك والله نص الصحون كان كيك حاطين، ليك هون كيك هون. لا عم بمسح، اكلت انا. اكلت انا؟ عم بمزح معي قبل. ايه كان على الطريق. يا عمري تعالي تعالي اكتمك، اطلعي من live ي، ما حاخسرك حرامات. طقي موتي. قال ممدوح شو سر حواجبك؟ عن جد حواجبك رسمته حلوين. شو سر حواجبي؟ قلت لهم، حكيت لهم انه وقتها من شي شهر سنتين رحت عند صديقي، فانا مو بشتغل موديل، فانه من ناحية انه الواحد بيهتم بحاله، بس انا على فكرة ما بنظفهم. شوفي لا لا ما بتنظفهم، بس هن بيفكروا، هن بيفكروا ليك مش منظف ابدا، مبين اصلا، بس عامل تاتو. بس ايه عم يجي رفيقي مو تاتو، في شغله اسمها انه مثل مادة انه بس رسم لي الحاجة. فكرت انه بتروح، طلعت ما بتروح. بعدين صارت تفتح كل فترة. انا طلعت انه كل فترة بدها تتجدد، اما بعدين لما عرفت انه بدها تروح ما بتروح الا بليزر. ما بتروح بالليزر فعلا. يعني انا لما شفت حالي على البرنامج، هي بالبرنامج طالع over اكثر من الواقع. عم قررت اني اشيلها لانه هن كثير تنمروا عليهم، انا ما حبيت الموضوع. يعني بعترف بالقصة مو كثير حلو طالع، يمكن من قبل كان حلو بس هلا ما حلو. ممدوح كثير طيب. ايه. فبدي اشيلهم بس انه ما في وقت. بتحس بالليزر بدهم وقت، بتحس بنفخوا العيون، انا عندي كل يوم تصوير. ايه صح، بتحس الانسان الطيب بالحياة لازم يكون كثير ولا لازم يكون ملعون؟ والله من ناحية تجربتي اسمه نصيب انه ندمت اني كنت طيب او وصرفت بطبيعتي، لانه لازم الواحد يكون ملعون، لازم يكون يعني شخصية نرجسية. صح هيك بدها. حتى انا كنت كثير طيبة مع الناس، ما اتدخل، بعدين فهمت القصة كل شيء انه هدول كلهم عم يمثلوا، حتى ال couple هنيك كله عم يمثل على الجمهور، حتى طلعوا من البرنامج بل ضلوا عم يمثلوا، ضلوا يمثلوا، كل واحد منهم مرتبط لحدا برا البرنامج ويمثل جوا البرنامج، بس بلكي انا وانت ما فهمنا هذا الشيء وكثير مشتركين ما عرفوا هذا الشيء. صحيح. فيني جيتي تجنني يا عمري. لانه ضليت انا من ناحية تجربتي، شفتي بعينك واكيد كل العالم بيعرفوا، ضلتني محترم للاخير، اخر شيء لما تهجموا علي وفهموني غلط وما سلمت منهم، وصاروا يقولوا منافق ومحترم وشو، كل هالاحترام واللي عملته شو بدهم. لا لا، بهالزمن بتعرف كيف تكون، انا ما حدا بيسترجي من المتابعين يدخل عندي يسب او شيء، حتى اللي بيكرهني. ليش؟ لانه انا بشرشح، حتى اللي مثلا ما اللي ما بعرفه بيجي بيغلط فيني، بيكون حاطط صورة ابنها، بشرشح هي وابنها الصغير. تستاهل. تستاهل، ليش؟ لتتعلم ما تدخل عند حدا تاني وتسب مثلا. ما تعرف كل واحد شو يعني. انا مثلا اذا انا بكره مثلا ما عاد احكي معك مثال او شيء، طيب شو عرفت شو صار بيني وبين شو؟ ليش تتهجموا علي او تتهجموا علي؟ في شيء خاص يعني. ممدوح انا بحس انه نحن دخلنا على سنة جديدة وانا كثير ناس سامحتهم يعني، والبنات اللي صارت مشاكل بيناتهم بيناتنا يعني فعليا انا مسامحتهم، بس الفانزات كثير عم يعملوا مشاكل، بيضلوا ما بيسامحوا. اذا المشتركين سامحوا بعض، الفانزات ما بيسامحوا بعض، بيضلوا يعملوا مشاكل، فبرجع لعادتي القديمة. المشكلة هن بيشيلوا الحقد اكثر ما المشتركين، بكون في خناقه بسيطة بينهم، هن بيشيلوا حقد، هن بيزرعوا الحقد بين المشتركين. ايه عن جد. بكون بجوز انا اعتب على وحده او شيء، بس بيسووا فتن، بيضلوا يفوتوا كثير القصص. صح، يساووا العتاب حقد عن جد. نافع يا نافع، والله نورت العيد ميلاد يا نافع. اي والله نافع هديته انا حفظتها من لويس فيتون او نسيت من اي ماركة كانت. مين نافع؟ نافع معنا كان هون شاب قاعد، ما بعرف بعدين قعد هون. انت ما شفت صح، جيت متاخر. نافع جزائري؟ لا هو من العراق، رفيقنا كان معي بالدرس اللي كنت اخذ دروس تمثيل من فترة، من شي شهر. رفيقي هناك بالدروس. ليش عم تاخذ دروس تمثيل تمثلي؟ والله بدي بلش مثل يا جماعة. يلا ان شاء الله. يعني انا عم يقولوا لي مثل، بس والله صعب يا ممدوح تمثيل قدام الكاميرا، يعني يكون كله فريق اعمال، كله فريق العمل. لازم انا اذا بدي اوقف قدام الكاميرا لازم اكون جاهزة نفسيا ومتدربه كثير منيح، لانه مكان التصوير بياخذوا مكان اجار بالساعة كثير غالي، فبيحبوا هن ياخذوا ممثلين شاطرين، ما حياخذوا حدا مش شاطر. صح صح. فمشان هيك بده يتقمص الشخصية الواحد كمان اللي اخذ الدور. بنات انا اشتريت فستانه بمنطقة باسطنبول صايرة كثير مكان راقي، تقريبا سعره $300، بس قلت يلا يعني خليني اشتري، هو شوي غالي بس حلو يعني، هيك جاي على جسمي مسطرة. القالب غالب. ايوه بس كمان برد. هو ايه صح، بقول لك هاي التليفون شحنه داخله. بدهم يشوفوا الصالة. الصالة هون كل العالم كانوا قاعدين. ايش نوع الروج؟ ميبيلين. ما جددت الروج، الزلة بالأحمر يا عمري. تعلمت كلمة جديدة، الزلة. شو يعني اي لهجة؟ اذا تسمع زلة بتحسها مسبة، صح؟ بس زلة بالجزائري يعني جميلة، يعني حلوة. عن جد؟ وبالليبي هلبة. هلبة اظن كتير حلو، لا كتير يعني ما بعرف، هلبة هيك اظن. بس لاحظت تعرفنا على الثقافات كتير صح، بقسم أكيد. ونصيب. هاي احلى شيء طبعا، تعرفنا عن كل ثقافات الوطن العربي. زلبة، قلتي زلبة؟ مو زلبة، زلة. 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 زلة زلة بال فلة اجت. جزائر. كتير إيه. فلة كمان اجت كتير حلوة بالواقع، ما شاء الله عنها. هلبة يعني العراق كتير. كلش العراق اكيد. زلة بالخليجي شيء ثاني. شيء ثاني. شيء ثاني بس. شو هو الشيء الثاني؟ بالتونس تقتل، تقتل. نحن بنقول القاف، السوريين احيانا بيقول بدل القاف اه، تقتل تقتل. ما تضلوا تسألوني ما عزمتي فلانة وعلانة. عزمنا كل العالم، عزمناهم كلهم. بمعناتها مو حلوة، بس بالجزائري معناتها كتير يعني حلوة معناتها. بوزينك بوزينك برشا. من مرسين على فكرة، أنا درست البكالوريا بمرسين باسطنبول صايرة، بس كتير رطوبة. كنت انزل في مدرسة هونيك، مدرسة ليبية ادرس فيها بكالوريا، اخذتها من مدرسة ليبية. شو رايك بشخصية وجدان؟ والله وجدان حبابة. انت شو رايك بوجدان؟ من اي ناحية؟ يعني شو رايك فيها كهي مشتركة معاكم بدون مجاملة؟ كيف هي بتحسها؟ يعني شو بدي اقول لك؟ يعني في مشاكل بيناتكم؟ لا، ما في مشاكل بيناتنا ابدا. بس انه مبين ما بتتفاهموا من ضحك مبينة. هلا حاليا لا، ما بدي اعلق مشان ما سوء التفاهم اللي صار اخر شيء على الكواليس. عندها شوفة حال بحسها. ما بحكي انا اي شيء. عندها شوفة حال بحس. لا بس تعليق. I don't care. بس بحسها نفس الوقت حلوة، يعني هي ما شاء الله عنها. طبعا ايه، يعني ما ننكر هذا الشيء، نحن ما عم نحكي عن اي شيء، بس انا بس اخذت موقف من شيء صار خلاص، يعني عادي، الله يوفق الجميع. والله انا مشتركين جزء ثاني يوم طلعت بال plus مجبورة انتقد الجميع، بس بالاساس انا مشتركين جزء الثاني ما دام ما في شيء بيناتنا، محترمة الكل. قلت لك رح اشتاق لك، هذا اخر لقاء. ساعة رح تنزل على سوريا أنا. دارين هون بال live هي؟ دارين يا عمري والله ما شفتك منيح. والله يا دارين، هي رفيقتي كانت اليوم بهي، بس بدها تسافر على سوريا. لانا لان تقيزكت اللي تلوكا. لانا. لانا بلكي عمليها بدارين نزم. روشين اسمعي الكلام وصوري صوري فلوجات. والله رح عيدها مرة مليون. صورت 5 فلوجات. رح احكي انه شو صورت. هلا بياخذوا افكاري بيصوروها قبلي، بس انا مصورتهم يعني، بس ما حانشرهم هلا. صورت مدينة الشوكولاتة، صورت مدينة تحت الارض، مدينة مي تحت الارض، صورت vlog عيد ميلادي، وصورت اكلات المشهورة بتركيا، وصورت شو كمان؟ صورت قص شعري، vlog عم قص شعري. فخمس فلوجات انا مصورتهم. هلا احكيهم. وتبع عيد ميلادك اليوم قصدك؟ ايه، صاروا 5 فلوجات انا مصورتهم جاهزات، بس خليني انزلهم. نزليهم، خليني افعل الارباح على اليوتيوب، بعدين عندي مشكلة عم يزبطوا لي اياها. ناريتا شريتك كيك مال كشان؟ شارع الكشان. والله نبيهم، والله انا مصوره 5 فلوجات، يعني مشان تعرفوا اني انا مبلشه بالفلوجات الحلوة، بس ما بصير انشرهم وانا مش مفعله الارباح. هالاكراد بيشبهوا الاتراك ولهجتهم مثل اللغة التركية، يعني اكراد تبع تركيا. انا اكراد سورية ولكن اصولي من تركيا كمان، يعني من منطقة اسمها ديار بكر. ما شفنا الكيك والله، ما صورناه منيح بس. بس مصور اكيد. انا مصور ما ديار بكر. لا والله اليوم رح نعطي رأينا على هاي البرنامج، رح أعطي هيك ردة فعل هدول المشتركين جزء البرنامج ليون. هاي دليمن اسقر بوم بيعرفين بارازي بارازي تبع gundek me pê bistî qişkek ma re dixwend ji gundî Baraziya. من تابعك من ليبيا يا عمري. ولادتك بديار بكر؟ لا ما رحت على ديار بكر، اصولي من ديار بكر. عشائر قلنا عشائر بديار بكر بتركيا، بس بالاساس انا من منطقة عفرين، ولكن يعني قلنا اجداد اجدادنا من تركيا. فكرة زارع ريل ليون بايخة، الله يرحم أيام قسمة قسمة عن ونصيب. جد لسه ما شفنا نحن. والله نحن ما شفنا لسه. لا انا من الشام، انا من سوريا من الشام. والله نظام بلكي ناج تركيا يا تركيا فنظام. لا بنحكي كردش يعني بالبيت. بتحكي كردي اكثر ما بتحكي عربي؟ ما بنحكي عربي بالبيت. بخجل احكي عربي مع اختي. بتخجل اختي ليش؟ تحكي. هيك متعودة نحكي كردي. نحكي كردي. حلو، شو هذا غريب فلتر والله. هي. ايه نظارة. اول مرة اشوف. شو شغلة شوربة يا فاطمة؟ قال ارتبطي انت ومع ممدوح. شغلة شغلة. يلا دغري خلاص. اي حدا من المشتركين قسمي ونصيب مثل خيي ورفيقي. لا انا ماني متخانق مع علي، لا ليش في شيء؟ حدا عم يحكي علي شيء؟ شكرا يا آلاء. هي الساعة 12، كيف بدنا نشيل هدول الهدايا؟ شحنة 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 من دار خينا؟ تاكسي بوصل. ايه نوصي، ندفع حق الشاي كمان. جمالهم تركي عمري. ايه هو اصولي من ديار بكر. أكراد تركيا أكراد سوريا ما في فرق بيناتنا، أكراد عراق ما في فرق، إيران، نحن أكراد متوزعين على 4 دول. روسي متى تفتحي هدايا؟ روحوا على السناب شات، رح افتح هدايا، رح احط story على حسابي الانستغرام، اعمل tag لحسابي السناب وتشوفوا. ممدوح مين برأيك؟ الممدوح مين برأيك أجمل بنات season 2 قسمة ونصيب؟ قصدك season 1؟ ها الموسم الأول مين بتعجبك؟ ال season الأول؟ ايه يعني حكيت أنا. شو شكلها make up حبيت يا عمري، حلو ما بسيط. ايه بتواصل مع طارق وسامي، ايه أصدقائي أكثر شيء بلود، البلود وبس. حلقة ممدوحة تنزل على قناتي كمان مصورتها. والله سكاسي نوص نوك مجعفرين تزانة. ندوش التقيت معها بس نصيب بلاس والله ما في منها، كثير كثير محترمة ندوش، كل الحب لندوش والله. صح صح ملاك. على ال AirDrop بعتيلي. يلا هلا خليني بس اسكر ال live. كون بدي اسكر ال live. Bye bye. Bye bye. هلا يسبوا علي بسبب سكرتي. الكل يروح يتابعني على السناب، رح نفتح الهدايا مع بعض.